سلام سلام، مرحبا بكم في قناتي مطبخ فوزية. اليوم جيت نشارك معكم فطور الصباح كما عودتكم، يجي بنين ومشبع و même temps ما يديلكمش الوقت. انايا المقادير عندي زوج حبات تاع بيض، ما زدت لهم حتى اضافات. نجيب المقله تاعي ندير فيها شوية تاع زيت الزيتون، تقدروا ديروا الزيت العادي. طيبتها نص طياب ومن بعد نديروا فيها خبز التوست تاعنا يتشرب لنا هذاك البيض باش يعطي له البنه تاع البيض. من بعد خليته زاد طاب، ومن بعد درته نحيتها من المقله على جل نزيد له الفرماج، ومن بعد زدت له كذلك الطماطم ونغلق عليه ونعاود نرجعه في المقله يتحمص لي على جال يطيب لي البيض اللي راه في الخبز التوست. كيما راكم تشوفوا كيفاش خرج لي، كون نقطعها تشوفوها كيفاش هضره خرجت لي ما شاء الله، même في ال goût ما شاء الله. زدت معاها العنب وزدت معاها اللوز وكذلك البطيخ، موسم البطيخ والعنب انا نبغي هادو صوالح بزاف. باينة بلي كاين ناس كيما حالتي يبغوهم. Bien sûr ما نساوش القهوة المرة. ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاع اليوم، ما تنساوش تدعموني ب j'aime و commentaire و partage. ولا انا نخليكم ونقول لكم bye bye.